السلام عليكم البنات. تحت الرغبة تاع بزاف ديال الاخوات طلبوا مني الشوربات او الكريمات. هنايا كما كتشوفوا الكريمه ديال القرع الاخضر، جوج ديال القرع بورو، هذا المرق اللي درتو معاكم او شوربه العظام، هذه الناطه اللي هي لا كريم فريش تكون كامله الدسم او يعني غنيه بالدسم، زيت الزيتون والملحه. هنا البورو من بعد ما غسلته ونقيته نقطعوه يعني عشوائي. انا كنفضل نقطعو صغير هكا شويه يعني باش يتشحر دغيا. نبدا به هو الاول باش يتشحر ينزل شويه، وفي هذا الاثناء نبدا نقطع القرع الاخضر مغسول مزيان. ومهم كما كتشوفوا خليت له القشره ديالو حيتاش غسلته مزيان و ايكولوجيكو يعني شريته ايكولوجيكو. هنايا كنطح شويه هذاك البورو، درت هذيك المرق شوربه العظام فيه الشحمه فيه الكولاجين، وزدت القرعه ونخليهم يتشحروا كما كتشوفوا هنا. القرعه نخلط واحد شويه باش الشحمات تذوب وفي نفس الوقت يعني يدخل المذاق لهذيك، نحل هذيك القرعه ويدخلها المذاق. هنا غادي ندير الملحه على حسب الذوق، نرخي عليه العافيه ونخليه يتشحر على مهل. زدت الكرافس كنت نسيته. هنا الكرافس يعني درت انا شويه حيتاش عندي الكميه قليله. نتوما الكميه كتختلف على حسب الاشخاص، عدد الاشخاص، وعلى حسب نتوما شنو بغيتو ديروا. هنايا من بعد ما تشحرت كما كتشوفوا تشحرت مزيان، القرعه كلها طاحت يعني راه طايبه. لا هي لا البورو غادي نزيد لها ضروري من هذا العمليه ديال التشحار. كما كتشوفوا هي طلقت حتى الماء ديالها، طلقت البنه ديالها والماء ديالها. هنايا الماء كتزيدوا الكميه ديال الماء كتبقى على حسابكم، واش بغيتوا الكريمه جاريه، واش بغيتوها خفيفه، واش بغيتوها ثقيله، واش بغيتوها متوسطه، على حسب. انايا كنبغيها يعني ماشي ثقيله بزاف ماشي خفيفه، عاديه. كما غادي تشوفوا النتيجه في الاخير. خليت الماء غلى مزيان طاب، يعني خدا المذاق ديال القرعه وزاد الطابط يعني القرعه فيه مع داك البورو، حتى الماء خدا المذاق ديالهم وديال المرق ديال شوربه العظام. وغادي نطحن هنا مزيان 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 كما كتشوفوا حتى كترجع كريمه ميبقاش هذوك المرصويات. ورجعتها للعافيه اين فوا تبدا تبقبق كما راكم تشوفوا هذوك الفقاعات. هنايا انا درت تقريبا 80 غرام ديال الكريمه السائله. الكريمه خاصها تكون اي نوع كان، تكون ديال الطبخ واي نوع كانت، المهم تكون عاليه الدسم، يكون فيها دسم عالي. هنا غادي نخليها دقيقه ولا جوج على هي فاش بدات دير هاد الفقاعات دقيقه ولا جوج دقائق صافي نحيدها على النار. هيا شتي حيتها على النار، تخليها ترتاح واحد شويه وجاهزه للتقديم. وكيبقى التقديم اختياري، كل واحد كيفاش يحب يقدمها كيفاش يحب يديكوريها. انايا كنت زربانه درتها هكا عاديه خفيفه تبارك الله ما شاء الله. ما نشكر لكمش المذاق ديالها ولا المنظر ديالها ولا كلشي، الصراحه رائعه رائعه وخفيفه ومشبعه جدا. نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم يا رب العالمين. شكرا على المتابعه.